دكتور عماد الزبيدي، تفضلوا. احسنت ملا، طيب الله انفاسك. انا بس اسال سؤال، وين كنت سيد حسنين؟ ليش تاخرت؟ انت تدري بشهر رمضان بعد يعني وقت حلويات وفواكه. زين، فكيف اذا قعدت يم الاستاذ الالمعي علي الفاطمي؟ لا، هسه احنا منتظرين وقاعدين. حج رحت امشط. ما تتمشط، خالف، ما نمشيها لك سيد حسنين هاي. شكرا. احنا بالحلقة السابقة عذر مو يم عذر حجي عندنا عماد. واحد. عذر مو يم عذر. اي، عندنا واحد سوى قبل لا تنتهي الحلقة راح عنده شغل، بس ما قرأ، لازم يقرا هسه. لازم نسمع من عنده. ابو رحل وغيره. لا لا لا، هسه راح نخليه، بس عندنا واحد كبيرنا. العم ابو بشير، تفضلوا. نقرا ان ذني قديمياتنا غير بعد اكو إيه، هن أشياء. بعد. نعم. هذنيك اللي احنا بعد. كل شيء منك حلو. الله عم أبو يعزكم، هذا طيبكم. من الاصليات ابوي. حسن ظنكم بعد والله. ابو محسن يقول له هن الاصليات عني ما يصير اسمي مغيرة، احكي وياك تبغى يعني احنا معاد قصدك؟ انا ما اسمع شو تقول. انت قلت ذني الاصليات، يعني احنا عاديين معاد؟ لا لا، هو الما عنده اول ما عنده تالي. إيه. الله الله الله. الله. ردك. عندنا بعد. ردك. وانتم الاول والله ابو محسن. هو هذا الوردي ترى. ها. يلا. الوردي إيه. شيش ما مقتنعين بقميصي. قميصك كان نجلات. انا أمي أقرأ قالت هاي حلو. الطريقة ما ادري، انا اقرا فرشي.